السلام عليكم متتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. شكرا على التفاعل ديالكم مع الفيديوهات ديالي، شكرا. المهم نهار جديد وفيديو جديد، جيت نشارك معكم اختي ميني بطبوط. واخا انا هنا راه درتو كبير شوية على حساب ال commande، غنعطيكم العبار الصغير. قبل ما نبداو بغيت نجاوب واحد الاخوات كانوا سولوني على هاد الجلدة ديال السيليكون ديال الخدمة. زوينة البنات وعمليه، شريتها ب 40 درهم من عند كريم، مدينة قنيطره، في مول البهجة عند حل. كيجيب داكشي ديال شي ان وكيجيب داكشي زوين صراحة. اللي بغى نصور ليه عند الولد اللي خديت منه هاد السيلباط وخديت منه الطابليو وخديت منه بزاف ديال الحويجات، يخليه ليا في commentaire ونصور عنده فيديو في يوتيوب ونلوحو لكم ونخلي لكم la page ديالو وكلشي. اللي بغى يكتبها ليا في commentaire. المهم هي راه كبيرة الناس، بحال دابا انا الا كان ال potager مشغول ممكن نخدم في الطبلة ونسرحها خدمة اللوز وكلشي. ماشي هذا هو la vidéo ديالنا. المعقول اختي ميني بطبوط كيبان كبير لكم، ولكن البنات راه في الفيديو قلت لكم شحال من غرام فيه وشحال كيعطي وشحال باش غتبيعوه. يلا اختي الناس اللي طلبوا مني ميني بطبوط، اجي اختي تفرجي في الفيديو، ديري واحد like، commentaire زوين. اللي ما مابونيش يتابونا فضلا وليس امرا. كملوني الاشراك قبل رمضان، الله يسهل عليكم. وصلوني الاشراكه، الله يسهل عليكم في اليوتيوب. واللي باغي بعض التساؤلات، ما كنعرفش البنات نطلع هنا الكومونتيرات ديال الناس وداكشي علاش كنجاوب غير هكا. اجي اختي نعطيك اسرار باش تخدمي في رمضان الكريم، الثمن والكميه وكلشي كاين هنا. يلا دوزي معايا نشوفوا الفيديو من A حتى Z. هنا غنبداو على بركة الله البنات. عندي كيلو ديال الطحين ال force، الدقيق المزيان، وغندير معاه نص كيلو ديال الدقيق الفينو الصفر. كيلو 100 كيلو البنات ديال ال force، كيلو معلقه ديال سنيده، الملحة والخميره. هادشي اللي كاين في هاد العجنه. الخميره هنا غندير 3 ديال المعالق. هنا البنات كيلو ديال ال force المزيان في نص كيلو ديال الفينو، كيلو ديال ال force مزيان في نص كيلو ديال الفينو، معلقه ديال سكر سنيده، الملح حسب الذوق، 3 المعالق ديال الخميره ديال الخبز فقط، ما فيه حتى شي حاجة اخرى. هاد ميني بطبوط حتى شي حاجة اخرى ما تزيدي اختي حتى حاجة. ديري هاد العجنه غتعطيك الخير والبركة، وغادي نقول لك في الفيديو شحال باش غتخرجي الا بغيتي تبيعي. والكميه اللي عطاتني هاد العجنه، انا راه هنا درت لكم عجنه غير صغيرة ماشي كبيرة بزاف، وانما المهم هنا العجنه اللي كنخدم انا كبر من هذه. المهم دابا درت لك اختي هنا هاد العجنه، لا بغيتي تضوبلي نتيا المقادير. دلكيه اختي، دلكيه دلكيه مزيان. هنا راه ما ساعدتنيش انا هاد ال tapis حيت دايرها غير هنايا فوق هاد الطبيله، potager كان عندي مشغول. المهم دلكيه، والماء زيدي شوية بشوية، الماء دافي، يعني الماء دافي باش كنعجنوا الخبز. دلكيها اختي مزيان، ما غنقولكش ديريه في بلاستيك يطرخ، لا دلكيه حتى تشوفي دوك الفقاعات خارجين منه. دلكيه مزيان لانه فيه نص كيلو ديال الفينو، نص كيلو ديال الفينو زعما هذا هو القوام ديال هاد المخيمرات. هنا بعد ما دلكتو مزيان شوفوا القوام ديالو، غنردو في هاد ال moule وغنغطيه يخمر تماما البنات. شوفوا ها نتوما بعد ما خمر وضاع في الحجم ديالو، شوفوا كنحيد منه داك الهواء. البنات هاد المخيمرات ما ديروش ليهم الفينو في التكريس، ديروا شوية ديال ال force غير شوية. هنا غادي نعبر البنات، غادي نعطيكم العبار الصغير والعبار الكبير. العبار الصغير هنايا البنات ديروا 45 غرام حتى ل50. انا هنا درت 50 حيت السيدة بغاتهم شي شوي كبارين شوي ماشي صغارين كاع مرة. هنا دايرة 50 غرام انا. المهم 50 غرام، انت اختي ديري غير 45 غرام. هنا كنقرص اختي، كنعبر 45 غرام او 50 غرام على حساب ال commande ديال السيدة. فاش كنديرهم انا راه كندير فيهم 45، هنا راه ديال 50 غرام هادو. وعبريهم اختي العبار شي حاجة في البيع والشراء، العبار كيبقى شي حاجة زوينة الصراحة وكيخرجك. وغادي نقول لك واش غتخرجك هاد ال commande ولا ما تخرجكش، غادي نقول لك القوام وغادي نقول لك شحال غتربحي فيه ان شاء الله في هاد الفيديو. بقاي معايا اختي وانتي كتفرجي، الله يجازيك بخير في هاد العواشر. ديري like اختي، commentaire زوين، ديري abonner للقناة الا ما كنتيش abonnée. انا بعد ما ساليتهم كاملين غير بال force البنات، الدقيق ال force الابيض يكون ماركة زوينة. سولوني البنات السمية ديال الدقيق باش كنخدم، ريما. من تقرصيهم اختي ما تضربيهمش بزاف، غير شوية، غير بالاصابع ديالك كتقرصيهم شوية ديال ال force، غير شوي. ومني كنبغي نطيبهم هكا كنحيد داك الشويه الزائد ال force اللي كاين فوقهم، فوق داك الطحين. علاش اختي ما درتش الفينو وما سرحتهمش وما قطعتهمش بالقطاعه؟ كيعذبوك بزاف. هذه الطريقة اسهل واحسن واقتصادية وكلشي على الخدمة. كنبقى هكا حتى كنكمل الكمية اللي عندي. الا درتي الفينو اختي او السميده الرقيقة، راه من تكوني كطيبي اختي كتحرق لك في المقله وما كيطيبوش لك البطيبيطات ديالك. ديري اختي شوية ديال ال force ومن تكوني كطيبي حيديه، بقاي تمسحيهم بحال هكا كما كندير لهم انا في la vidéo. كنمسح هذاك شوية ديال الدقيق اللي فوقهم. هنا غطيتهم غير شوية البنات بين ما جمعت سطح العمل وجدت فين غنطيب وهنا وهنا، وجيت صافي غنبداهم الطيب، لان راه خمروا الخمرة الثانية. ماشي تخليوهم حتى يبان فيهم الخميره، ما تقولوا طيبوا الاولين حتى يخسروا لكم التاليين. هنا جبت مقلة ثقيلة درتها حتى سخنت مزيان، ونقصت درجه الحرارة شوية معتدلة، ماشي ناقصه ماشي حتى كيبانوا لي دوك البقعات خرجوا من الجنب، عاد كنبقى نقلبهم باش يتنفخوا ليا. انا هكا وانا كنمسح داك ال force اللي كيطيب ليا. علاش قلت لك اختي ديري ال force ما ديريش الفينو؟ الفينو غيدير لك العجاجه هنا في المقله وغيتحرق وما غيطيبوش لك البطيبيطات ديالك مزيان. المهم انت اختي راه صغيورين ومتيورين هنا، واخا كتبان لك 50 غرام راهم صغيورين البنات. بغيتي ديري اختي قل ديري غير 45 الا كنتي عديريهم على الدار. جاو خاويين من الداخل، جاو فنين، جاو منفوخين فشفشين. وانا اختي كنطيب وانا كنهز واحد الشيته ديال الحلوة حدايا كنمسح داك ال force من فوق منهم فاش كيتنفخوا، كنحيدو هكا بديك الطريقة اللي كتشوفي في la vidéo. ومني كنبغي نرمي الرمية الثانية ديال البطيبيطات كنمسح المقله من داك الطحين اللي طايح فوقها باش ما يتحرقوش لك، باش يبقى الشكل ديالهم زوين وكلشي. المهم كنبقى هكا حتى كنكمل البطيبيطات ديالي. شوفي البنات شحال منفوخين كيتنفخوا، كيجيو خاويين من الداخل للناس اللي كتبغي تعمرهم في رمضان الكريم ان شاء الله. المهم حنا commande خدمناها وشاركناها معكم، وبزاف ديال المتتبعات ديالي هما اللي بغاو هاد ال commande، هاد ميني بطبوط في la chaîne ديالي. ومرحبا، كاينين الناس يدخلوا عندي جداد كنقول لهم مرحبا والف مرحبا بكم. خليو لي متابعه، commentaire زوين كيشجعني. المهم البنات هاد الطريقة اللي كندير المخمر فاش كيطيب حركية، ما تحيديش يدك وانت كدوري، راه مهمة باش يتنفخ لك داك ميني بطبوط ديالك. اما الا لحتيهم مشيتي تقضي الشغل راه ما غيتنفخش لكش. انت كدوري وانت كتقلبي، انت كدوري هكا بديك الطريقة اللي كندير باش كيطيبوا الجناب وكلشي. بعد ما طابت البنات كيجي رطب ومفشفش، عرفتي كيجي غزال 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 فن. شوفوا كيفاش كندير لكم خفيف زعما. المهم هنا راه التصوير بالليل شوية ما عطاش حقه الصراحة. مسحيه اختي بداك ال force اللي كيبان لك شي شوية. هنا انا عاد حطيتهم هنا يبردوا صافي. وغادي هنا البنات خرجت لي هاد الكمية، خرجت لي 50 حبه، والمقادير ديالها بساطين البنات. فيها كيلو ديال ال force نقولوا 5 دراهم، نص كيلو ديال الفينو ب5 دراهم، 10 دراهم، وديري 10 دراهم ديال البوطه، وزيدي واحد 50 ريال ديال شي تخربيقه تما، الملحة كذا، الخميره هادي واخا ما واصلاش. وشوفي الربح ديالك. هاد الميني بطبوطه البنات انا خرجته غير بدرهم، درهم لهاد الكليانه، واخا فيه 50 غرام خرجته اختي غير بدرهم، درهم اختي وفيه الخير والبركة. راه غتربحي فيه 25، من 20 درهم حتى 25 درهم الا عرفتي تخرجي راسك. وفيها البنات هنا 50 حبه ما شاء الله، عطات كل 10 غنديرهم ليها في بلاستيكه بعد ما بردت تماما تماما تماما. صافي عاد كنديرو هادو في البلاستيكات صافي وكنجمعهم ليها. البنات اللي غيسولوني قلت لكم الحبات عطاتني 50 حبه، هاد كيلو ديال ال force في نص كيلو ديال الفينو، وخرجتهم بدرهم البنات. ناري راه جاني الهجوم بزاف مني قلت درهم في البيتزا، جاوني الهجوم بزاف قالوا لي هنا، ولكن راه قلت لكم العيار اللي فيها، وقلت لكم الناس اللي كياخذوا منا الكمية كثيرة اللي كنخدموا لهم بدرهم. نتمنى يعجبكم la vidéo، ما تبخلوش علينا بال like commentaire و abonner، وتفرجوا في الفيديو كامل فضلا وليس امرا. واللي بغات شي حاجة مرحبا والف مرحبا، وشكرا على المتابعة على les commentaires ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو اخر. نتمنى نكون عند حسن ظنكم وقبلوا عليا على التصوير وعلى بزاف ديال الحوايج، لان دابا شي شوية مزيره القضية يا الخوت. نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو اخر، وشكرا والى اللقاء.